السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد. النهاردة هنتكلم عن موبايل كنت عملت عنه فيديوهات قبل كده. فتح صندوق واتكلمت عن مواصفاته. سامسونج جالاكسي 11. الموبايل دوت يا جماعة طبعا يعني يعتبر هو ثبت وجوده في السوق بصراحة، وهو يعني نال استحسان ناس كتير جدا وعجب ناس كتير جدا، ويمكن ناس طلبت مني شروحات خاصة بالموبايل دوت. كنت عملت عليه مراجعة وعملت عليه تجربة أداء مع الألعاب، وطبعا الناس كلها شافت إزاي الموبايل محترم وأداؤه محترم إلى حد ما في الفئة بتاعته. فالنهاردة أنا هتكلم بشكل أوسع عن الموبايل. هقول لكم الأول المواصفات اللي هي الموبايل ده أول ما نزل. طبعا يا جماعة أنتوا عارفين إن هو نزل في شهر 5 اللي فات 2020، أول ما نزل مايو 2020. الجهاز ده يا جماعة وزنه تقريبا حوالي 177 جرام، مش تقيل ومش خفيف، يعني هو مش يعني، وكمان حجمه ممتاز جدا يعني بصراحة اللي تشوفه. غير الشكل بتاعه، التصميم بتاعه شكل محترم جدا. الشاشة، ثقب الشاشة، الكاميرا قصدي اللي في الشاشة، يعني أول مرة ينزل الكاميرا بثقب في الشاشة في الفئة دي. النسخة اللي معانا دي يا جماعة اللي هي 2 رامات، الرامات بتاعته 2، والذاكرة الداخلية 32 جيجا. تمام. في طبعا اصدارين، ده الاثنين اللي هو الاثنين رام والثلاثة جيجا رامات. تمام. اللي معانا هنا دلوقتي اللي هو الاثنين جيجا رامات. زي ما قلنا في طبعا في الخلف هنا اهوت الكاميرات بتاعته، وهنا البصمة زي ما انتم شايفين، البصمة بتاعت الجهاز، وبصمة سريعة جدا ويمكن جربناها قبل كده. الظهر بتاع الموبايل من البلاستيك زي ما احنا شايفين، وده طبعا هيخليك تضطر ان انت تبقى محتاج جراب ضروري طبعا، عشان الموبايل طبعا من البلاستيك فبيتخدش بسهوله جدا. يعني هتلاحظ ده يمكن من عيوبه اللي هنقولها في الاخر ان شاء الله. جاي معانا هنا 3 كاميرات خلفيه. الكاميرا الاساسيه 13 ميجا بكسل، والكاميرا نمره 2 5 ميجا بكسل، والثالثه 2 ميجا بكسل. الكاميرا الاماميه جايه لنا بقوه 8 ميجا بكسل. تمام. دي الكاميرا الاماميه هي بقوه 8 ميجا بكسل. الكاميرتين يا جماعه الخلفيه والاماميه بيدعموا تصوير بدقه فول اتش دي، يعني الاثنين بتصور بيهم بدقه فول اتش دي. البطاريه بتاعت الجهاز يا جماعه بطاريه محترمه 4000 ملي امبير. هتدي لك اداء محترم جدا، وهتدي لك ساعات اطول في العمل. هتلاحظ انها بتستمر معاك لفترات طويله. يعني انت تقدر يعني بوجه عام كده ان انت تقدر تتكلم 3G حوالي 20 ساعه. تمام. وتقدر تتصفح الانترنت لمده 13 ساعه متواصله، وتقدر تتفرج على فيديوهات 14 ساعه متواصله بالبطاريه وهي مليانه اللي هي ال 4000 ملي امبير. تقدر تسمع مزيكا 72 ساعه، يعني 3 ايام متواصل بدون ما تعمل اي حاجه تانية. البطاريه تدي لك الاداء دوت بالنسبه لقوه البطاريه بتاعتنا. تمام. ده بالنسبه للحاجات اللي هي الاوليه. زي ما قلنا طبعا ماده الصنع بتاع الجهاز من الظهر بلاستيك ومن قدام زجاج. تمام. الشاشه بتاعتنا دي يا جماعه 6.4 بوصه بدقه 1560 في 720 بكسل. بيجي هنا نظام التشغيل بتاعنا اندرويد 10، وده احدث نظام طبعا اندرويد بالنسبه للجهاز دوت. فطبعا ده بالنسبه لسعره، معلومات البرنامج اهوت يا جماعه، ده اصدار اندرويد 10 والواجهه بتاعت الوان يو اي بتاعته 2. تمام. طبعا الجهاز بيدعم تركيب كارت ميموري خارجي له مكان خاص بيه، غير يعني مش هتستغنى عن مكان لشريحه عشان تركب كارت الميموري. يعني كل عندك كارتين اس اي ام مع مكان مخصص للكارت الميموري الخارجي. تمام يا شباب. طبعا الالوان بتاعت الموبايل بيجي باربع الوان: اسود وابيض واحمر وسماوي. احنا معانا هنا اللون اللي هو الاسود دوت. تمام. نيجي بقى للمميزات بتاعت الجهاز والعيوب. يعني وهقول لكم برضو على السعر بتاعه في الاخر. دلوقتي عامل كام. هو اول ما نزل طبعا كان بتمن، ودلوقتي يعني احنا بقى تقريبا حوالي، احنا النهارده في شهر اخر 10 يعني 5 شهور. هقول لكم برضو على السعر بتاعه النهارده كام. المميزات بتاع الجهاز دوت انه طبعا
في منفذ مخصص لكارت الميموري، ودي حاجه ميزه جميله قوي، ان انت مش هتستغنى عن كارت او شريحه موبايل علشان تحط كارت الميموري. تمام. تاني ميزه طبعا بنقابلها في الجهاز انه بيدعم الشحن السريع، يعني بيشحن بسرعه جدا بسبب وجود شاحن سريع وبقوه 15 واط. الشاشه طبعا جايه بثقب اول شاشه تيجي بثقب في الفئه دي هي الموبايل ده يا جماعه. بالنسبه للعيوب طبعا اللي احنا هنلاحظنا ان المعالج مش بيقدم افضل اداء في الفئه دي، وتاني حاجه ان ظهر الموبايل من البلاستيك، وده يعتبر عيب زي ما قلت لكم في الاول، ان هو ممكن يتخدش بسهوله، يعني لازم يكون في جراب. حاجه تانية بقى، اخر حاجه اللي كنت عايز اقولها لكم، ان السعر بتاع الموبايل في مصر حاليا النهارده عامل 1950. هو اول ما نزل كان ب 2400 جنيه، يعني احنا اول ما جبته كان ب 2400 جنيه الجهاز ده. موجود النهارده متاح على سوق ب 1950 تقريبا، حسب يعني، يزيد 50 يقل 50 يعني. برضو السعر في السعودية عامل تقريبا حوالي 498 ريال سعودي، وفي الإمارات حوالي 421 درهم. الموبايل ده يا جماعة يعني أداؤه لاحظته إن هو ممتاز، شغلنا عليه بابجي بكفاءة وشغلنا عليه كول اوف ديوتي، اشتغل كويس جدا بدون أي تهنيج وبدون أي مشاكل. اي حد محتاج اي سؤال طبعا او استفسار يا ريت تسيبوا لنا في التعليقات، وانا هرد على حضراتكم على طول. واي حاجه واقفه عليكم في استخدام الجهاز، او اي مشكله مقابلاكم في استخدام الجهاز، يا ريت تبعتوا لنا، وانا ان شاء الله هرد عليكم في التعليقات، او لو الموضوع محتاج شرح هعمل لكم فيديو للطلب اللي انتوا عايزينه. اتمنى ان الناس تكون استفادت من الفيديو، و ان شاء الله نتقابل مع فيديو جديد، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.